حبيبي. محمود مالك؟ مالك متضايق ليه؟ مفيش حاجة. لا في، امال انت عامل كده ليه؟ أنا تعبت نفسيا، بقيت مش قادر أتحمل. من ايه؟ ليه ده كله؟ أنا دلوقتي حاليا مش عارف آخد راحتي، مش عارف أتحرك براحتي، مش عارف أقعد براحتي، مش عارف آخد نفسي في بيتي. ده عشان ايه يعني؟ ايه اللي حاصل مخليك مش عارف تاخد نفس؟ بسبب أهلي. اهلي؟ مالهم اهلي؟ مش عارف، معرفش مالهم. ليه يا محمود؟ جايين يقعدوا معانا يومين يتسلوا ويتونسوا معانا ونتونس معاهم. أنا ما اتكلمتش في حاجة، بس أنا مش عارف آخد راحتي في بيتي. أمي بقى مش هتمشي ولا هتفضل قاعدة معانا؟ ما انت عارف ان هم هيجوا يقعدوا يومين وهيمشوا. انت ليه ما بتحبش قعدتهم زي ما انا ما بحب قعدة امك لما بتيجي بشيلها على راسي، ما بخليهاش محتاجه حاجه ولا بخليها تبقى عايزه حاجه، ولا بتمنى كده تبقى نفسها في حاجه وانا اعرفها. وأنا حاسس إنها تعبت وجبت آخري والله. يعني مطلوب مني اعمل ايه يعني دلوقتي؟ اقول لهم قوموا امشوا؟ معرفش. انا مش عارفه بصراحه اتصرف ازاي ولا اعمل ايه. وأنا تعبت، أنا اتخنقت. طب وانا ما اقدرش ان انا اقول لهم قوموا امشوا؟ ما تستحمل هما يومين ثلاثه وهيمشوا يا محمود. ليه كل ده مش مستاهل يعني كل اللي انت عامله ده؟ اعتبرهم زي اهلك يا عم، اعتبرها امك، اعتبره ابوك. ايه في ايه يا جماعه؟ ايه يا محمود في ايه؟ على فكره انا سمعت غصب عني كل ده. محمود ومتضايق مني؟ هو مش قصده يا ماما، هو مش قصده حاجه. لا ايه ده؟ مش قصده، هو مش قصده، مفيش حاجه. أنا تعبت، أنا جبت آخري. طب يا محمود خلاص احنا نمشي بكره. لا يا ماما تمشي تروحوا فين؟ لا احنا ماشيين بكره الصبح ان شاء الله. ايه ده كل ده علشان واحنا جايين ننكد عليكم؟ لا مش هتمشي لا يا حبيبي لا، ما كنتش اتوقع منك كده يا محمود بعد السنين دي كلها. معلش يا حبيبي تقلنا عليك، بس انا بقالي فتره ما شفتهاش وجيت اقعد معاكم يومين، وانا بحبك زيها بالظبط. ما ينفعش انت ما تضايقش نفسك يا حبيبتي. انا ليا بيتي الحمد لله، انا ليا بيتي وليا ولادي غيرك ويشيلوني برضه. وده بيتك برضه يا ماما، وده بيتك برضه. هو مش قصده حاجه، بيكلمش. انا كنت بعتبره برضه زي ولادي، مش لكن ما كنتش اعرف ان انا مضايقه بالطريقه دي. هو مش قصده يا ماما، مش قصده. لا انا قصدي اديك انت شايفه الدنيا اللي احنا عايشين فيها، وادي شايفه الغلا وشايفه الوضع اللي احنا فيه. انا مش عارف اعمل ايه، انا تعبت. بشوف اقعد يا محمود، اقعد تصلي على النبي كده وتدي بالله انا عايزه اعرف احنا مضايقينك في ايه؟ انت بتروح شغلك بالنهار وبتيجي بالليل. عملوا لك ايه يعني؟ انت ما بتشوفهمش؟ انا اللي قاعده معاهم طول النهار ومسليني. ما انت كل يوم بتروح على الشغل وبتسيبني قاعده لوحدي. عايز اجي من الشغل الاقي هدوء، الاقي الدنيا متروقه، الدنيا تمام. مش حاسس براحتي في حبيبي البيت. انت كده جاي مفيش هدوء بسبب عيالك، مش بسبب اهلي. مش بسبب اهلي. بص بقى يا محمود من الاخر، يعني لو هيمشي انا همشي معاك. ليه لا ايوه يا ماما هتمشي همشي معاك. لا ما تنكديش على نفسك. وانت مش شايفه الوضع اللي احنا فيه؟ مش شايفه الغلا اللي احنا فيه؟ كل حاجه كل يوم الحاجه بتزيد، كل يوم الحاجه بتزيد. يعني اهلي هم اللي بيزودوها؟ انا كده همشي، وهي لو عايزاني تبقى تجيلي، وانت لو حابب تيجي تجيبها وترجع براحتك، عايز تقعد برضو على راسنا انا همشي معاكي اصلا. وانا مش لا يا حبيبتي، لا همشي معاكي اصلا. انا همشي معاكي اصلا، مش هقعد في البيت. لا وانت هتمشي ليه؟ كده انا ما اقعدش مع واحد انا لو اعرف ان انت ما كنتش خدتك. بس ده ظهر الاخر كده يا محمود، لو حد مسلطك مش هتقول الكلام بالطريقه دي، لكن امك محترمه هتمشي؟ اه. سيبي العيال. لا انا هاخد عيالي معايا. لا سيبي لا، العيال. هاخد عيالي معايا. انت واحد مش انت بتشتكي من الغلا والدنيا الغاليه؟ لا، انا هريح يا عم، هريحك يا عم وهوفر عليك مصاريف. لا سيبي لي العيال. لا انا هوفر عليك مصاريف العيال. لا سيبي لا، العيال. وهي ما نسيبش عيالها، هي خلاص هتيجي يبقى تقعد في معايا. البيت، يبقى ما تمشيش، تقعد في البيت. لا يا حبيبي ناخدك
معايا يا حبيبي. انت اقعدي وما قول تخليش لنا على عن نفسك. نفسك. خليك انت بقى قاعد يا حبيبي عشان ايه الغلا والجو والدنيا اللي وحشه. بس هو حصل خير وما تضايقوش نفسكم. احنا جينا ان احنا لسه بقالنا يومين اتنين، مش بقالنا شهرين بس، وما حصل خير. ما تضايقش نفسك، وانت حبيبي حقك علينا. احنا ما عدناش جايين عندك تاني الا في المناسبات بس ايه رايكم بقى في الفيديو ده؟ ايه رايكم؟ وقولوا لنا ايه الحل المفروض يعني يتعمل في الموقف اللي زي كده لما إيه؟ يبقى الراجل مش متحمل ايه أهل القرار اللي مراته؟ لازم يتاخد في الوقت ده بالنسبه للراجل وبالنسبه للست؟ انا المفروض اقرر ايه واعمل ايه، وهي المفروض هي تقرر ايه وتعمل ايه. اختار ايه؟ اختار جوزي واختار ان انا اقعد في بيتها البيت واسيب وعيالها. اهلي يمشوا زعلانين، ولا اروح مع اهلي وهو يراجع نفسه ويشوف هو غلطان ولا مش غلطان؟ فقولوا لنا كده في التعليقات، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. وعلى فكرة ده جوز بنتي ده أحسن حد في الدنيا، وابني ونور عيني وحبيبي، والكلام ده كله أنا عارفة إن هو من ورا قلبه، وإحنا حبايب وعشرة العمر الحلوة، وربنا يهدي سرهم وربنا يهدي لهم الحال واحنا كده. ده كان حاجه كده موعظه علشان ايه الشباب اللي هم بيتضايقوا من اهل مراتاتهم يعني يطولوا بالهم وكده، واللي بيجي لبيتك بيبقى بينورك وبيونسك وكده وبيعمل حس للبيت وبيغير جو وبيغير جو البيت كله. هو عندنا محمود اصلا بيحب قوي ان حد يجي عندنا، يعني يعني ده دي مش محمود. شخصيته خالص. محمود بنيجي بيشيلنا فوق راسه، والحلو كله بيجيبه، ربنا يخليك. يوسع عليه ويرزقه برزق عياله ويجعل بيته عمران بحسه يا رب. ويا رب يكون الفيديو عجبكم بقى. اول مره نعمل فيديو، بس يا رب يكون عجبكم وتحبونا بقى ان شاء الله. يلا باي باي. باي باي.